نقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يوم الاثنين زي ما اتفقنا إن هو يوم، يعني أنا بعتبره يوم مميز جدا. تعودنا زمان إن هو السيمينار الأسبوعي أو اللقاء العلمي الأسبوعي في طب الأزهر كان يوم الاثنين، وده السبب اللي خلاني أعمل الويبينار بعد كده يوم الاثنين، اللي هو يعني استمرارا للي أنا اتعلمته من وأنا صغير. دايما كان يوم الاثنين ده هو اليوم المميز عندنا يعني. المحاضرة النهاردة، أنا سبق وعرضت الحالات دي في بورسعيد كامب المنصرم في شهر 7 اللي فات. المحاضرات دي عفوا الحالات دي فيري نيو، ودايما بعيد وأكد إن الحالات دي حالات عيادة، حالات كلينيك. العيادة بتاعتي العيادة العادية خالص اللي أنا بشتغل فيها جلدية وليزر واستاتكس وكل حاجه. فيمكن انا عرضت الحالات دي في بورسعيد كامب الصبح بدري، اللي حضرها كان عدد قليل قوي من الاطباء، ففضلت ان انا اعرضها تاني على الويبينار او اعرض جزء منها حتى تعم الفائده. انا حسيت ان الحالات ما شافهاش عدد كبير من الاطباء. دايما الديرما بلانت كامب او عفوا الديرما بلانت ميتينجز دايما بنفوكس على الكلينيكال، وبنفوكس على الكلينيكال اللي بيجي لك وبيجي لك في العياده، اللي هو يعني هي بأصر ان هي مش حالات جامعه او مش حالات مكتشفه من خلال جامعتي او من خلال تواجدي في الجامعه خالص. وعلشان اؤكد ان الامراض هتجيلك حتى لو عيادتك قد كده، حتى لو ريت الحالات عندك قليل، فانت توقع في اي وقت حالات انترستنج وحالات محتاجه بحث وتحري طبي، سواء بادواتك البسيطه في العياده، سواء بالادوات المتقدمه زي الباثولوجي وما الى خلافه. وفي حالات حتى بنعملها باثولوجي مره واثنين وماركرز، واحيانا نبقى برضو محتارين. انا هبتدي باول حاله وبس، يعني ممكن نقرا السلايد البسيط ده. Some cases will not come every day, but it's not mean they will not come ever. Keep in your mind the common is common but rare will occur. يعني دايما تفكيرنا الكومن is common اكيد، لكن خليك مستعد دايما وخليك جاهز للايه، للنادر. هو الناس على الجروب بيقولوا ان هم مش عارفين يدخلوا. طيب نقول بسم الله ونبتدي اول حالة. بس دايما السيستم ده هو اللي انا شغال بيه، وهو لو في حد كان منكم اشتغل معايا في نيابة زائرة في الحسين، او في حد اشتغل معايا عن قرب واحنا شغالين كده في عيادة، يعني هيعرف ان ده سيستمي اللي انا اخترعته كده، DDT. كان في حاجة اسمها DDT ولا DDT describe diagnose وبعدين هنعالج treatment. فدايما كان النائب يبقى معايا ولا حاجة ويجي يشوف الحالة يقول لي دي سورايسيس، اقوم ضربه على طول كده، اقول له انت بتشخص ليه؟ انت ليه بتستعجل التشخيص؟ بليز دونت رش diagnosis. اوعى تستعجل خالص خالص، ما تستعجلش. ولو اتعودت انك تشخص الامراض الجلديه بالنظريه او بالشبه او بالشكل لن تتقدم. لازم توصف، لازم توصف وصفك الدقيق وانك تتعلم ازاي توصف بدقه. دايما هو مفتاح التشخيص الجيد، او على الاقل التشخيص المقارن، ان انت هتحط في بالك انه احتمال تكون كذا وكذا وكذا، بس مفيش كذا. يعني هو هتقصر التشخيص على حاجتين او ثلاثه او حاجه واحده. فده مهم جدا وكريتيكال. ورجاء رجاء رجاء اوعى تستعجل التشخيص، لازم توصف. وصدقني لو وقفت وعجزت عن التوصيف راجع نفسك،
ان شاء الله تصور الحاله وبقعد فكر مع نفسك. فده اللي هو الدي دي تي. بيشنت نمبر 1. انا جايب لكم كده المحاضره والستايل ده نظام المخابرات الامريكاني كده، اللي هو معلومات قليله وعرض للحاله وهيستوري وكلمه. الحاله دي فيميل 39 سنه. التاريخ المرضي بتاعها معايا انا برضو، يعني دي مريضه عندي من مريضاتي، كانت جات لي في 2019 على ان هي كانت عندها ارتكاريا. طيب هي جات لي كمريضه ارتكاريا، وباي ذا واي الحاله دي كانت بتتعالج بقى، عارف اللي هو بكورتيزونز وحاجات زي كده. والهيستوري ده مهم، اذ لربما يفيدنا في اللي قدامنا النهارده. من سنه وجت واتعالجت من الارتكاريا، بقت كويس وبقت ستيبل وما جاتلهاش الارتكاريا تاني. طيب وجات لي بالمنظر ده. دايما قلنا نتعلم نوصف كويس، ولو وصفت كويس انت اكيد هتمشي في الطريق المظبوط. انا عندي هنا سنجل، يعني نقدر نقول يعني نوديول، والنوديول دي واضح ان هي ليها vascular component، يعني بالنظرية العامة ان هي ليها vascular component شوية، او ليها erythematous look، وطالعة في المنطقة دي في التمبل هنا، وكان بقالها تقريبا شهور، يعني على وصف المريضة تقريبا شهور. طيب الحالة دي لما أنا أشوفها بالمنظر ده وبالدرموسكوب ده، والدرموسكوب هنا بيبين لي حاجات عجيبة جدا. بيبين لي حاجة اسمها تشولدرينج. يعني إيه تشولدرينج؟ يعني هنا الجلد موجود والسكين موجود، ومرة واحدة تحس إن في نوع من أنواع الديستنكشن ما بين الجلد السليم ده والجلد الاكسبوزد ده، او تقدر تقول ان الحته دي ايرودد سكين، او فيها ايروجن، اللي انا بشاور عليها بالسهم دي. ايروجن يعني الجلد متاكل من هنا، وهنا الجلد سليم. الحركه دي بنسميها شولدرنج. يا اما يبقى متاكل، يا اما يبقى containing كيراتين انسايد، يا اما في كريتر او في سبيس، فعلشان كده الاندرلاينج ستراكشر باينه بالشكل ده. كل ده احتمالات بالنظر بمجرد يعني كل ده شغل فيزياء ورؤيه عين ودرجات رؤيه. فلما انت تشوف بالمنظر ده، واضح قوي الفاسكولاريتي هنا عاليه جدا، واضح ان هنا في حاجه زي الكيراتين ممكن، والشولدرنج ده موجود، فاللي له حق يقول كيراتو اكانثوما. يعني الدكتوره حنان بتقول دي كيراتو اكانثوما، الدكتوره غاده كيراتو اكانثوما، مصطفى واسماء بيقولوا بايوديرما جانجرينوزا، لا يا ربي عفوا بيقولوا بايوجينيك جرانيلوما. معلش الاختصارات دي احيانا متعودين احنا البايوديرما جانجرينوزا بي جي، البايوجينيك جرانيلوما. وات اباوت جاينت وورت؟ جاينت وورت ممكن. يبقى هي دي الاحتمالات الإكلينيكية والدرموسكوبية برضو. يعني بالدرموسكوبي أنا شايف شولدرينج، شايف فاسكولار ستراكشرز، وشايف حاجة شبه الكيراتين، فبالتالي ده يمشي مع الكيراتو أكانثوما، رغم إن دي مش التيبيكاليتي بتاعتها في الدرموسكوبي. وسبق أنا عرضت الحالة دي في الأزهر ديرما الأخير اللي حضر. الحالة دي بس، في حالة تانية ما عرضتهاش، لكن الحالة دي أنا عرضتها في الأزهر ديرما. وأتذكر أخي وصديقي دكتور محمد سعيد كان موجود كتشير بيرسون في المحاضرة، وقلت له إيه رأيك في الدرموسكوب ده؟ الراجل ما اداش كونكلوجن وقتها، قعد يجمع داتا زي ما احنا بنجمع وما قالش تشخيص. إذا احنا هنا في المرحلة دي هنقدر نبقى كونكلوسيف. هل ده كيراتين اللي أنا جايبه ده؟ دي زاوية تانية يا جماعة، الناس اللي بتشغل كاميرات رجاء رجاء. هل الكيراتين ده نعتبره كيراتين ولا دي كراست؟ يعني انت لما تشوف المنظر ده تقول ده كيراتين ولا كراست؟ مش عارف ليه الناس مصرة تشغل كاميرات يا جماعة. ماشي. ال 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 الفاسكولاريتي العالية دي هنعمل ايه فيها؟ طيب دايجنوزس، احنا كده قلنا الدايجنوزس، انا مش هحيركم بقى
وهمشي بسرعه علشان في حالات انترستنج جدا النهارده. في حد كده جميل قال لي ايه ولا بلاش؟ ماشي، قريت انا في الشات. الحاله دي انا اتصرفت فيها بالمنظر ده، ودي صور من الحاله دايركت كده. الحاله دي انا علشان اوصل فيها لتشخيص لازم باثولوجي قطعا، يبقى انت هنا لازم تاخد باثولوجي. امال الكرايو هنا بيعمل ايه؟ والكرايو في ايدي اهو وانا متصور بالشكل ده. الحاله دي انا جهزت الكرايو تانك، عفوا الكرايو جن جنب مني كده اهو، وقمت عامل شيفنج بايوبسي على طول، والاسيستنت مجهز جنبي الكرايو على طول. انا متوقع ان دي حاله زي ما الزملاء الافاضل قالوا ان دي بايوجينيك جرانيولوما. هو في ناس مش عارفه تدخل ولا ايه يا جماعه؟ أه هبعت لهم بس علشان الناس تحضر الحالات الانترستنج دي، حرام ما يحضرهاش. فانا خدتها شيفنج بايوبسي فور سيك اوف diagnosis. ما انا مش عايز اتعامل مع الحاله واتخلص منها سواء بليزر او بسي او 2 او بكرايو او بوات ايفر معايا. على طول انا لازم اشخص وهقول لكم التشخيص نفعنا في ايه. فقمت واخد الشيف وحاولت اوقف البليدنج بدريسنج كده، ومشغل الكرايو على طول على البيز بتاعه الليجن. وانا راجل فاهم كرايو داينامكس وعارف امتى هشغل الكرايو وامتى هوقف، فبالتالي انا استخدمت الكرايو هنا يعتبر البيست ميثود اوف يعني تيشو ابليشن نقدر نقول. طيب الباثولوجي طلع لي اللي احنا شايفينه ده، nests of uniform small cuboidal أو cubical basaloid cells with monomorphic nuclei and narrow duct-like lumina lined by eosinophilic cuticle. زي ما بتتعلم وصف الكلينيكال شوية شوية لما تبقى شاطر في الباثولوجي هتتعلم وصف الباثولوجي. يعني إيه؟ يعني لما أجي أقول لك أنا عندي فلات فايوليشس، فلات توبد بروريتك بابيول موجودة في الفلكسورز هنا وموجودة في الريست جوينت ده، هتقول لي إيه؟ هتقول لي this equal lichen planus. مظبوط؟ طب لما أجي أقول لك أنا عندي nests of uniform small cuboidal basaloid cells وفيها ductal differentiation، يعني الديفرنشيشن اللي جوه ده مدي على duct، يعني ده مش سبيس، ده سبيس ولايند باي ابيثيليوم، فده ductal differentiation. يبقى انا واضح ان انا بتعامل مع تيومر، مش بتعامل مع انفلاماتوري ديرماتوباثولوجي انيمور خالص. انا طلعت بره الانفلاماتوري ديرماتوباثولوجي وفكري داخل في التيومر. فبالتالي الناس الشاطره بدات تقول، في ناس بدات تقول بي سي سي وهم لازم يقولوا كده، واللي ما يقولش بي سي سي على المنظر ده من بعيد برضه فايته كتير. الناس اللي بتقول بروما وسمعوا سمعوا الحاله دي مني قبل كده ما يبقوش كده. لازم قلنا شوف ووصف واتكلم لغة الجلد ولغة الباثولوجي، ما تستعجلش. الكلام مظبوط، دي حالة بروما مش بي سي سي. بس لو أنا أشوف بالمنظر ده من بعيد وأنا راجل مش خبير ديرماتوباثولوجي هبدأ أقول إيه؟ والله ده بي سي سي. ليه ما تكونش بي سي سي؟ ما هي بيزيلايد ماسز نازله من الابيديرمس كده وراشقه في الديرمس، والله ده ممكن يبقى بي سي سي. وفي هنا كده زي ما انتم شايفين ده ممكن يبقى الارتيفاكت اللي حوالين التيومر، واي نوت؟ فممكن. لكن ايه اللي خلانا نقول ان دي بروما؟ ان اولا ان في داكتال ديفرنشيشن، فدايما اما يبقى عندك تيومر ومديلك داكتال ديفرنشيشن في الحته دي على طول دي بروما او الاكروسبيرومز عموما، اللي هو تيرم كده بيشتمل على شويه امراض من ضمنها الهيدراكاثوما سمبلكس
والهيدرا الانوما والكلير سيل هيدرانومز والحاجات دي، مجموعه تيومرز كده، ومن ضمنها البروما. وطبعا واضح البيناين فيتشرز بتاعه الكولكشن اوف سيلز دي، وبالتالي انا مش خايف من البوروساركوما. يعني واضح ان احنا بنتعامل مع بيناين تيومر ويل سيركمسكرايبد اهو في التيشوز، وحواليه على طول كولاجين ماسز. فواضح ان احنا ما فيش اي malignant infiltration، فده بيناين، يعني دي بروما. طب متخيل حالة بروما تيجي هنا؟ متخيلها؟ انا شخصيا مش متخيلها. دايما حالات البروما تيجي فين؟ احنا اكتر حالات بنشوفها بنقول دي داكتال ديفرنشيشن وايكراين، في ايبوكراين على فكرة بروما، لكن بنشوف الايكراين بروما فتشوفها هنا في البالم او في السول. اكتر اماكن بنشوفها فيها دايما في الرجل. تيجي هنا، انا في الحقيقة دي اول حالة بروما اشوفها في حياتي هنا، فبالتالي ده اللي خلاني اعرضها. وهو دايما لما بنفكر نعرض حالة لازم تدي النوفل انسايتس. انت ليه بتعرضها؟ يعني هو السؤال او الشاهد من كلامي، انا بعرض الحالة دي ليه؟ علشان الحالة دي جات لي في العيادة، اولا ما جاتليش في الجامعة، ثانيا انا ما وصلتش لتشخيص اكيد بالكلينيكال بس، ولما استخدمت الدرموسكوب برضه وقعت في حصبيص، عفوا يعني مش ملامحها كده مش مريحة، فاضطريت اخد باثولوجي. ولما عملت الباثولوجي اتفاجئت ان دي بروما. طبعا الباثولوجي ده برضو بروما ومتصور، وده التقرير. حالة جميلة خالص. طبعا حالة بروما انت هتعمل لها اكسجن، الافضل تتعمل لها سيرجيكال اكسجن، ده الافضل. لكن الكرايو ديستراكشن البروما هو ريبورتد في الليترشر، وفي كيس ريبورتس على حالات الناس بقى اللي عندها البروماتوزس، او اللي هو مالتيبل برومز يعني، بتتعالج بالكرايو. وفي ناس عملوا كيس ريبورتس على كده وافكتيف يعني، خصوصا ان هو بيناين، وفرصه انه يقلب للبوروساركوما ضعيفه جدا، ضعيفه جدا، يعني مش من الامراض اللي هي تقلب على طول. الحاله رقم 2، احنا قلنا هنشتغل شغل مخابرات امريكاني كده، وحطيت انا العلامه دي عشان محدش يصور المرضى. المرضى دول 2 اخوات توأم، وجولي في عيادة العاشر من رمضان، وهم أصلا من بلبيس. الهيستوري ما فيش أي كرونيك ديسابيليتي، ما فيش أي كرونيك ديسيز. 2 توأم زي ما انتم شايفين. ناس بعتالي على الخاص بتقول لي أكيد حاجة جينيتك، أكيد يعني. وأكيد بص، أول ما تلاقي توأم في الموضوع أكيد يعني الموضوع. طب نشوف كده مع بعض. المريض ده جاي بيعاني من كرونيك ريكالسيترنت ليج ألسرز، وجاي هو واخوه في الحقيقه بعد ما لفوا كتير جدا على الاطباء وعملوا عمليات ترقيع. يعني عملوا عمليات ترقيع للألسرز دي من كتر ما هي كانت عنيفه، وراحوا لاطباء يعني كتير، و يعني ما فيش حل، فهم في الاخر جولك يعني. طيب شايفين ده الاخ التاني، شايفين الألسر عامله ازاي؟ يعني حفره كبيره جوه رجليه. ربنا يشفيهم ويعافيهم. وفي الحقيقه الواحد بيكون حزين لما بيشوف حالات زي دي، لان انت اوعى تفرح بتشخيص حاله مرض صعب. واحنا اتعلمنا ده من اساتذتنا، اوعى تفرح بالتشخيص ده. احنا جوانا بني ادم، وجوانا انسان بيحزن لما يلاقي مرض صعب او مرض عويص يعني. طيب احنا لحد كده في ناس بتسأل بتقول فين الصور؟ صور ايه؟ احنا عارضين اهو. ماشي. حد يدينا فكرة عن التشخيص، او ممكن يفكر في ايه، او ازاي نتعامل مع الحالة دي؟
ليبروسي. دكتورة غادة قالت ليبروسي. ايوه، الله، في حد اسمه مايكرو هو اسمه طالع على الشات كده، قال لك ابيديرمولايزس بولوزا، بس عايز يقول سيمبلكس يا راجل، ده دي سيمبلكس يا راجل يا مؤمن، كل الالسر دي كده وسيمبلكس بتاع دوباتوستروفيكا دي، بس الاستروفيكا والتيس سليمه والنيلز ما جبتلكش سيره عنها وما عندوش مشاكل. هو ممكن. وفي اكرال تايبس من الابيديرمولايزس بولوزا ديستروفيكا، هو اكرال تايبس بس بتيجي في فممكن يعني تفكير برضو مش بطال. يبقى ناس قالوا ليبروسي وناس قالوا ابيديرمولايزس بولوزا ديستروفيكا مش سيمبلكس، وحد عايز يقول حاجه تاني. طب هل نعرض الحاجه دي اهو؟ بروليديز ديفيشنسي. انا همشي بسرعه عشان الناس ما تملش. بصوا بقى، البروليديز ديفيشنسي لازم تحطه كديفرنشال دايجنوزس في اي كرونيك ريسيستنت ليج ألسر، حطه خلاص. ويا حبذا لو عندك كلينيكال كلوز تقول لك انه may be بروليديز ديفيشنسي. زي ايه؟ زي الفيشيال فيتشرز. هو انت لما ترجع للناس دي بذمتك، هو الفيشيال فيتشرز دي مش مميزه شويه؟ يعني البعد بين العينين بالمنظر ده في هايبر تولوريزم على فكره، والدقن اللي متراجعه لورا دي بيسموها المايكروجنازيا. يعني على الاقل في والانتلكشوال ابيليتي عندهم ضعيفه. يعني يمكن كنت المفروض ارمي ده في الهيستوري بس ما حصلش. يعني الناس دي اعمارها حاجه و30 سنه وشغالين عمال بساط جدا، الاي كيو ضعيف. فكل ده لو موجود لازم تفكر في البروليديز ديفيشنسي. يعني لو ده موجود مع كرونيك ليج ألسر لازم تفكر في البروليديز ديفيشنسي. كمان ساعات بيساعدك انه يكون فيه هيباتوسبلينوميجالي، والحالتين دول كان عندهم هيباتوميجالي، انا فحصتهم بنفسي والاثنين فيهم هيباتوميجالي. الاسبلين ما عرفتش احسه، انا راجل مش انترنست قديم يعني، لكن الليفر جبته وفيهم هيباتوميجالي الاثنين. فده بيقاد معايا في الكلينيكال، يبقى انا كده كل الكلينيكال بتاعي ان ده بروليديز ديفيشنسي. في الحقيقه احنا المفروض في الحالات دي نعمل جينيتك تيستنج، بس احنا للاسف مش افيلبل في مصر. يعني انا شخصيا دورت كتير في معامل احاول حتى اعمل كيس ريبورتس بدول او نبلغ بيهم، او ما امكنش. الحاجات دي بتعمل بره مصر، مش عارف ليه، في صعوبه شويه. البروديز ديفيشنسي انت هتكون حزين لتشخيصك ليه، لانه تقريبا علاجك ليه سبورتيف بس. هتحاول تسبورت تجيب بقى الارتفيشال كلوجر اللي بيتحط على الالسرز، وتحاول تعمل هيلينج كريمز، وتحاول تريديوس التروما as much as you can، وتعمل ده كله على امل ان المريض يتحسن. ولكن للاسف ما بيكونش في علاج فعال في قصه البروليديز ديفيشنسي. طب مهم انك تشخصه طبعا، علشان تقول للبلاستيك سيرجن اللي عايز يعمل ترقيع ده، يا عم وفر مجهودك، العمليه هتفشل، مفيش ترقيع هينفع في الحالات دي، احنا سبورتيف ميديسن. وانت يبقى شخصت الحاله، وطبعا دي اوتوزومال ريسيسيف ومهم تشخصها علشان الجينيتك كونسلنج. لو الناس دي متجوزه وعايزه تخلف، اول نصيحه تقولها لهم ما تتجوزش من قرايبك بقى خالص، ابعد عن العيله دي تماما، شوف لك عيله تانية، علشان تقلل من البوسيبيليتي انه يكون هو ريسيسيف وتبقى مراته ريسيسيف، فتدي بوسيبيليتي 25% من الجيل الوارث اللي يطلع فيه المرض. طيب العلاجات المكتوبه انا في الحقيقه ما عرفتش الاقي منها برضه في الماركت غير الفيتامين سي بجرعات عاليه، لكن مكتوب الاورال برولين. انا ما اعرفش او لا ينمو الى علمي احنا عندنا دواء فيه اورال برولين. المنجنيز كلورايد متجرب في الحالات دي. الدابسون تم تجريبه. الاستيرويدز يعني سكين جرافتنج دايما نتائجه زي ما انتم شايفين وزي ما قلنا. البلازما فاريسز
كل دي بصوا العلاجات دي نقدر نقول ان الليفل اوف ايفيدنس بتاعها كله ضعيف، لانه اتجرب على بعض الحالات مش على يعني لارجر سكيل او مالتي سنتر ستاديز، هي كلها كيس ريبورت. يعني لو الولدين دول انا عالجتهم ببذر العنب وبعدت اقول ان بذر العنب هيتكتب، بس الليفل اوف ايفيدنس فيه هيبقى ضعيف شويه. كمان الجروس هرمونز برضو من ضمن الحاجات المكتوبه. يعني ف بتبقى الواحد يعني زي ما قلنا ان هو بيكون حزين شويه لما يشخص حالات زي دي. البروف دايجنوزس هو انك تعمل جينيتك تيستنج للحالات دي. جينيتك تيستنج كل اللي انا قلته ده ككلينيكال فيتشرز، والهيباتوميجالي والسبلينوميجالي والكلام ده كله، كل ده سجستيف وليس كونفيرماتيف. الحالة رقم 3. الحالة دي لما عرضتها في المؤتمر الناس تنحت بجد، يعني انا شفت التتنيحة في عيون الناس، وحسيت ان في ناس بتبص لي كده، انت بتقول ايه يا عم يعني؟ حتى الدكتور ماجد الشيخ يعني اخويا العزيز دايما بيقول لي انت ما تصعبش الامور، انت ما قلبه طيب ورقيق وجميل، لكن هي الحالة جت، فانا لازم من الامانة العلمية انقل لك التجربة دي. هي تجربة وجات لي. دي كانت ست 62 سنة، وجت الهيستوري مفيش، عارف اللي هو مفيش، مش واضح، ما عندناش. هنتكلم على الهيستوري بتاعها بالتفصيل، بس ما عندهاش كوموربيديتيز قوي الا حاجات كده هقول لك عليها. وطبعا جت في الشرقيه. ده الكلينيكال بتاعها. هي جايه بال ديفايند اريثيمز في اللور ليمب الحاله دي. وعارف اللي هو ايه، نقدر نقول ال ديفايند فيفيد اريثيما كمان جو، وتحس ان الاريثيما دي ويت، اتس ويت اريثيما، تحط ايدك على جلد المريض في ويتنس. اهو شايف انت، يعني انت لما توصف ده والنبي، طب حاول توصف كده، توصف تقول ايه؟ انا شايف ال ديفايند اريثيما هنا، احمرار غير موضح المعالم، وفي كراستس، يعني في ايزوليتد كراستنج موجود. ولو جينا بصينا في الحته اللي في الفخذ دي، هنقول ان في اريثيما وفي انيولر كراست ممكن موجود، وبرضه ال ديفايند اريثيما وبيجمنتيشن موجود. ادي اللي اقدر اقوله. طيب الست دي بقى، عيش معايا كده. يا رانيا، انت على الواتس قلتي الحالتين اللي فاتوا، انت فاكره الحاله دي كان تشخيصها ايه؟ بما انك حضرت المؤتمر، الحاله دي انت حضرت الحالات، واضح كده من اجاباتك، فهل انت فاكره الحاله دي كان تشخيصها ايه؟ لا دي ما شفتهاش. انا متاكد انك هتقولي كده. طيب هي الحاله دي لان حاله هي صعبه شويه، هحكي لكم قصتها. الناس طبعا عماله تقول ام اف، وده كلام يحترم، ده جريت ايميتيتور، وممكن تلاقي فيه الكلام ده كله. بس يمكن انت بالتوصيف اللي انا قلته ما حلتكش غير الام اف انك تقوله. آه، طيب الحاله دي كانت ست 62 سنه. الست دي جات لي مره زمان، يعني قبل البرزنتيشن ده بحوالي 3 سنين، وجات لي ببرزنتيشن زي ده او قريب من ده، اللي هو ايه، سي ناثينج سندروم ده، اللي هو احمرار ال ديفايند وكراستيشن، وانا مش عارف الدنيا ايه ماشيه ازاي، وجايالي واخده كورتيزون. ده من 3 سنين يعني، وهي نفس المدام يعني. فطبعا انا واحد ذاكرتي بتكون حديديه مع المرضى بتوعي، فجيت قلت لها بصي يا مدام احنا محتاجين بايوبسي. كنت واضح جدا معاها، هناخد عينه. فالست طبعا انهارت جدا من البكاء، وقالت لي عينه ايه؟ انتوا ياما خدتوا مني عينات، وانا ياما اتاخد مني عينات وبدون جدوى، وانت كمان جاي تقول لي خد عينه؟ لا انا مش هاخد عينه. طبعا حاولت اعمل لها يعني بتشو السيمباثي والامباثي مع المريض، وتطبطب عليه وتقول له معلش العينه هي وسيله ضروريه لكذا وكذا وكذا، وتحاول ان انت تقرب لمريضك، ما تتعالاش عليه يعني.
فخدتها كده بالود وهديتها من 3 سنين، وبعدين لا دي مش ليمفedema. الناس بتقول ليمفedema، مش ليمفedema، هي الست اوبيز لكن مفيش اديمه اصلا. رانيا عماله تسمع اهو، بتقول لي دي الحاله اللي جات وبناتها دكتورات. سمعت القصه مني بنت اللذين. فعلا دي بناتها كانوا دكاتره، بس لما جت اول مره كان معاها بنت واحده دكتوره، وقلت لها مجرد ما قلت لها ناخد بايوبسي هربت ما شفتهاش تاني. وحتى كنت قايل لها ايه، كنت بتشرط قوي، فقلت لها ده احنا هنوقف الاستيرويد اسبوعين بعد اذنك، وبعدين تيجي اخد منك العيان. بعد كده جات لي بعد 3 سنوات بتقريبا نفس الاتاك، وبعدين ورجعنا للمربع زيرو. انا بالمنظر ده انا لا عارف اشخص. انا ممكن احط ديفرنشال لكن مش فاهم فيه ايه. طيب بص كده، لما بصيت بالدرموسكوبي هنا بدات اوصل لكلو، اللي هو توصل للبرايمري ليجن. ودايما في فحصك الاكلينيكي انت لازم تحدد البرايمري ليجن ايه. لو ما حددتوش روح دور بعيد عن زحمه اللي انت شايفه، وحاول تقلب في العيان. فانا شفت هنا ايه، بص شفت هنا في الصوره اللي على الشمال كل دي كراست او اهو كراستنج، لكن شفت هنا زي ماينيوت باستيولز. دي باستيول، خلاص دي باستيول بالدرموسكوب. فاذا الدرموسكوب جاب اللي عيني مش قادره تجيبه، وقدرت اقول ده يمكن عشان كده الاريثيما دي كانت ويت، يبقى وكأن ان ده سب كورنيال باستيول وبيرابشر بسرعه وبيعمل كراستنج فما بتلحقش تشوفه، فعشان كده الاصابات ويت. ده اللي دي الترجمه للدرموسكوب اللي انت شايفه، وهو كده فعلا. طيب لما حاولت اخد هيستوري من العيانه، طبعا بقى اللي حضر الحاله دي قبل كده قال لي ده كانوا بناتها دكتورات. فعلا كان عندها بنت دكتوره بيدياتريشن ان لم تخن الذاكره، وروماتولوجيست ان لم تخن الذاكره. فتخيل حاله زي دي وداخل معاك دكاتره بقى بيناقشوك، يا دكتور احنا بقالنا 30 سنه في الفيلم ده، 30 سنه وبعدين ومش معقوله كل ده ما فيش تشخيص. وطبعا العلاجات كلها سيستميك ستيرويدز، وبعدين بيحصل ريميشن وبعدين يحصل اكزاسربيشن وهكذا. طيب فانا جه في بالي ايه، طيب هل عندك اي كوموربيديتيز ثانيه؟ كل شويه نحجزها ماما، نحجزها في الرعايه، يجي لها بيريكاردايتس، يجي لها بروتينايتس، يجي لها شويه ارثرايتس، وبعدين بعد كده تخف وتمشي. انت عامل زي اللي بيركب البازل وبتاخد معلومات تركبها جنب بعض. فانا عمال اسمع ايه اللي جاب السيستميك انفلاميشنز مع ليجن زي ده في الجلد. لازم تكورليت، لازم تفكر زي بتاع المباحث. طيب البنت دكتوره فبتقول لي يا دكتور الحاله دي الاي اس ار دايما عالي. دايما عالي كام يا دكتوره؟ 30 40 50؟ قالت لي لا، دايما الاي اس ار فوق ال 100. فوق ال 100 فوق ال 100. ده احنا درسنا في الطب اللي فوق ال 100 يا تي بي يا كانسر يا ليشمانايسز كلا ازار فيفر وحاجات كده. ايه بقى او فاسكولايتس. قالت لي عليك نور يا دكتور احمد، الفاسكولايتس. فقلت لها طب ايه؟ قالت لي ما هو ده بقى اخر رأي احنا سمعناه من دكتور روماتولوجي وهيمشيها على دواء بيولوجيكال بلا بلا بلا. قالت لي اسمه. قلت لها لا استني، فاسكولايتس ايه؟ احنا مش قدام حالة فاسكولايتس خالص، مش ده الكلينيكال بتاعها في الجلد. الكلينيكال ده ممكن يمشي مع الباستولار سورايسس، او على الاقل سبكورنيال باستولار ديرماتوزيس، او اي حاجه فيها سبكورنيال باستيول. طب او اي جي اي بنفيجس زي اللي عمال يقول اهو، في ناس على الشات عمال يقول لك بنفيج. ايوه يا سيدي اي جي اي بنفيجس ينفع بالمنظر ده. طب ليه؟ ما هو اصل انا عندي كلينيكال لازم اوفق عليه، ما ينفعش ادي ديفرنشال هابهازارد. انا هنا شايف باستيول اهو وباستيول اهو. حلو الكلام. يبقى ايه اللي يمشي مع ده؟ يبقى زي ما قلنا باستولار سورايسيس، اي جي اي بنفيجس، سبكورنيال باستولار ديرماتوزس،
ده اللي يمشي معاه. طب والاي اس ار اللي فوق ال 100، طب وكل شويه ناخدها العنايه المركزه وسيستميك انفلاميشنز، هل ده له تفسير؟ فهنا بقى ربنا سبحانه وتعالى اوقع الفكر ده في راسي. قلت طب ما احنا عندنا حاجه اسمها الاوتو انفلاماتوري ديزيزز، والاوتو انفلاماتوري ديزيزز من ضمنها امراض بتشبه وبتميمك الباستولار سورايسيس. ده حتى الجنرالايزد باستولار سورايسيس في ثيوري ان هو من انواع الاوتو انفلاماتوري ديس اوردرز. فبدا يجي في بالي مرض اسمه ديترا، deficiency of interleukin 36 receptor antagonist، ديترا. أتذكر إن أنا عرضت الحالة هاتفيا على أستاذي وأستاذ الأساتذة دكتور حسين، فقلت له أنا عندي يا فندم حالة كذا وكذا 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 وكذا. قال لي وبعدين قلت له أنا بفكر في ديترا. فهو للوهلة الأولى سرح، قال تصدق ممكن. طب نعمل إيه علشان نثبت التشخيص؟ إن إحنا هناخد بانش بايوبسي من اللي أنا عرضته على حضراتكم ده. قمت أنا بقى هنا الدرموسكوب نفعني. ما هو إحنا بنقول درموسكوب وعمالين نغني درموسكوب ليه؟ ما هو بينفع أهو، طلع بينفع ابن اللذين. فأهو قمت جاي على الحتة دي واخدها بانش كبير شوية، يعني جاي كده بانش، بص كأن بانش واخد جزء أكبر من الحتة دي. يعني إذا الجزء ده مثلا 2 مللي، آخد بانش 4 مللي أو 3 مللي، علشان أضمن إن أنا عملت توتال انسيركلينج للباستيول دي، تقوم تتاخد بحتة التيشو بتاعتها وتتحط في بلوك الشمع وتتقطع مظبوطة، تطلع بالاتش اند اي مظبوطة تماما. طيب عملنا، قلت له يا دكتور حسين يا استاذنا هنعمل ايه؟ هنعمل كذا، فايه راي حضرتك؟ قال انا هشوفها بالباثولوجي، لو لقيتها باستولار سورايسيس لايك يبقى انت تفكيرك مظبوط ويبقى دي حاله ديترا فعلا. اتعمل الباثولوجي وطلعت باستولار سورايسيس لايك. يا ريتني اهو الحمد لله، كنت بقول لك يا ريتني حطيت لكم صوره الباثولوجي. طلعت صوره الباثولوجي موجوده هنا اهو. الناس اللي حضرت محاضرات الباثولوجي معايا الاسابيع اللي فاتت، احنا قلنا ادي الاستراتم كورنيوم جاي في امان الله اهو، وبعدين مره واحده نيوتريفيلز، كل دي نيوتريفيلز مع كراست، يعني كل ده كلينيكالي تقول عليه كراست. ده كده نيوتريفيل على اللي هو السيرم اللي بيطلع بيكواجوليت بيعمل المنظر ده. لكن ادي الاستراتم كورنيوم اهو، وتحتها كل الجزء ده تقدر تقول ان دي سبكورنيال باستيول ومليانه نيوتروفيلز موجوده قوي بشكل كبير يعني. فده باستولار سورايسيس لايك. يبقى هنا الحاله ايه؟ دي حاله ديترا. والحاله الديترا دي واحده من الاوتو، روحوا اقروها النهارده بعد اذنكم، ان هي حاله من الاوتو انفلاماتوري ديرماتوزيز، وبتبقى مشكله كبيره ان في سيستميك انفلاميشنز كل شويه يجي، يعني زي بيريكاردايتس وزي ارثرايتس. وده التفسير ان الاي اس ار عالي طول الوقت عند ستنا الحاجه دي. واطلعت انا على التحاليل بتاعت بنتها الدكتوره، جايبه ملف كده اي اس ار 120 130 110. فبالتالي يبقى انت هنا كدكتور ديرما جبت الحاله اللي هي الديترا دي وشخصتها. وبرضه علشان نكونفيرم الدايجنوزس المفروض نعمل جينيتك مابينج، للاسف ما عندناش. لكن هي هتكون ايه غير ديترا؟ خلاص هي الحاله اتقفلت زي الضمنه، ما عندناش غير ديترا، ودي العلاجات المكتوبه في الحاله دي. برجع واكد ان دي حالات عياده وليست حالات جامعه. برجع واكد ان common is common، ولكن لازم تفكيرك الواسع والكبير يشمل كل حاجه حتى لو نادره، وتفكر كويس وتاخد وقتك في التفكير علشان ربنا يكرمك. الحاله الرابعه، الحاله دي يمكن انا عرضتها قبل كده.
السؤال رانيا بتقول ايه؟ هل وقت كنت تتعلم شفتها قبل، او تفكيرك من المتابعة في الدراسة جبتها؟ لا، هو انا عمري ما شفت حالة ديترا قبل كده. I never see a case of ديترا خالص. هي دي اول حالة اشوفها في حياتي. وهو اصلا الواحد قد يكون محظوظ لو شاف حالة في حياته، لكن هو انت علشان مايندد بالاوتو انفلاماتوري ديرماتوزيز، اعتقد هو ده كان السبيل الامثل للتشخيص، انك مايندد بالامراض بشكل عام. يعني علشان كده لما انا اجي اقول لك لو جالك طفل صغير والطفل ده كل شويه يجيله ارتكاريال لايك ليجن في جلده، وتقعد تعالجه بالارتكاريا والانتي هيستامين، بس خلي بالك الطفل ده بطنه بتوجعه، انت هتفكر في ايه دلوقتي حالا؟ انا اللي عارف يجاوب، انت هتفكر في ايه؟ اف ام اف. طب ايه اللي خلاك تقول اف ام اف؟ فاميليال ميديترينيان فيفر. ايه اللي خلاك تقول؟ اصلا انت مايندد بالاوتو انفلاماتوري ديرماتوزيز او ديزيزز عموما، عارف الترم ده وعارف الامراض دي، وعارف ان مجموعه الامراض دي ليها مالتي سيستميك افكشن، ومن ضمنها الاف ام اف او الفاميليال ميديترينيان فيفر. تعمل كده، تجيب لك ارتكاريال لايك ليجن او سودو سيلولايتس او سيلولايتس لايك ليجن. انت متخيل؟ فلازم تبقى مايندد وهتشخص. انا شخصت حالات كتير اف ام اف في حياتي بكده، بمجرد كده. انت متخيل؟ عيان طفل صغنون جاي لك بكل شويه ارتكاريا، يقول لك احنا رحنا لدكتور فلان ونديه انتي هيستامين وحبه اولاد يخف، وبعدين ترجع تاني. طب تعالى يا حبيبي، انت بطنك بتوجعك؟ اه، وكل شويه يجي لي سخونيه، ويدوني انتي بايوتكس علشان انا بطني فيها التهاب اكيوت انترايتس ولا ما اعرفش بيشخصوها ايه. انت بتكورليت الداتا بينها وبين بعضها، فتقول لا ده ممكن تبقى اف ام اف، واعمل الجينيتك تيستنج ب 1800 جنيه في مصر ويطلع بوزيتيف، ويطلع اللي هو الهوموزايجوس جين، ويقول لك اه ده حاله اف ام اف، وتدي له بقى الكولشيسين. ففكره انك مش تشوف الحالات دي قبل كده، انك تبقى مايندد بيها. فانا النهارده عملت لك اوبننج لكتاب كده ممكن تجيبه من هنا تقراه، اسمه اوتو انفلاماتوري ديرماتوزيز او ديس اوردرز. روح اقراه، شابتر كبير كده. هتلاقي من ضمنها امراض كتيره جدا، من ضمنها الاف ام اف، ومن ضمنها الديترا والديرا اللي هو الدي اي ار اي. وروحوا اقروا بقى. الحاله دي انا قرأتها قبل كده برضو. دي كانت في ميل سنها كان صغير، حوالي 20 سنه، وجايه برضو بالمصطلح ده سي ناثينج سندروم. البنت دي شايفين انتوا ايه اللي شايفينه هنا؟ ولا حاجه. الديفايند بيجمنتيشن جاي لها في دراعها وجاي لها في رجليها. خلاص، سي ناثينج سندروم دي كتير، ده اختراع العبد لله، اللي هو الحاله لا انت شايف حاجه ولا انت واضح قدامك حاجه، وانت بس مضطر انك تعالج. فتقول لها طب تعالى ما اعمل لك كيميكال بيلينج، طب تعالى ما اعمل لك ليزر، اصل ده بقع ما اعرفش ايه. لازم تشخص، حتى لو الديفايند بيجمنتيشن بالمنظر ده لازم تشخص. البنت دي صغيره، دخلتها الغرفه وبدانا طب بعد اذنك اكشفي هدومك ونشوف. شايف انت البيجمنتيشن عامل ازاي؟ وجاي في رجل اكتر من رجل. طب بالمنظر ده بذمتك، وجاي هنا في الايه في دراعها اهو. لما قلعت بقى اللي بره ده باين الدراع كله، مش بس بيجمنتيشن، ده في اريثيما. بدأنا نشوف اريثيما، الديفايند اريثيما، وبدأنا نشوف يا دكتور مارينا هنا بدأت تعلق وتقول I meet one case FMF in journey to Aswan by boat. Little kid has attack and we force boat to stop to get him medicines in nearest village to help. I was only doctor in the boat and it was luck doctor was there at all. شاكرين يا دكتورة مارينا، ثانك يو. انا شافت حالة اف ام اف وبتقول لنا. فالبنت دي جاية بالبيجمنتيشن وجاية بالاريثيما والديفايند. على فكرة البنت اللي انا بعرض حالتها النهاردة دي جات لي النهاردة في الفولو اب ومتحسنة جدا،
وده من فضل الله عليها وعلينا. البنت اللي انا بعرض حالتها النهارده دي والله باي تشانس، لان انا ما بنساش حالاتي. اللي انت هنا بص الباثولوجي هنا مميز جدا. يعني لما نيجي نشوف هنا الباثولوجي هنشوف ايه؟ هو ولا مميز ولا حاجه، لا الباثولوجي هنا صعب شويه. انت شايف بريفاسكولار انفلتريشن في الابر ديرمز، بس upon closer view هتبدا تشوف الكويبويدال سيلز دي اللي هو بيسموها الايه، وحوالين البلاد فيزلز، توزيعتها حوالين البلاد فيزلز اللي بيسموها الفرايد ايج ابييرنس. لو دققت النظر يعني. طب لو صبغنا الشريحه دي تولودين بلو هتديني ايه؟ بوزيتيف. دي ماست سيلز، ودي حاله تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بيرزنتانس، الحاله اللي فاتت دي. وعلى فكره دي حاله توصيفيه، تلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بيرزنتانس، ماكيولز وايرابتيفا وبرزنتانز مستمره وتلانجكتيزيا. كان في صوره درموسكوبي للحاله دي انا نسيت احطها في البرزنتيشن، واضح فيها تلانجكتيزيا. فبينفع الدرموسكوب، بينفع بيوريك المستخبي على الاقل يعني. الحالة دي تخيل مرت بكم كبير جدا من البيلينج ومن الليزرز ومن المانوفرز اللي هم بيحاولوا يخلصوها من البيجمنتيشنز دي بدون معرفة، بدون علم، بدون تشخيص. فبالتالي كما قال المثل اهري يا مهري وانا على مهلي. يعني اقعد بقى ضيع العيان وضيع فلوسه وانت ما انتش عارف ده ايه. دي حالة ماستوسيتوزس، يعني اتليست لازم اجبارا تاخد انتي هيستامينز، وتاخد دوز معقولة على الاقل قرصين او 4 في اليوم، وتمشي على الانتي هيستامين الى ان يشاء الله سنة 2 3 لحد ما يحصل سبونتينس ريزوليوشن للمرض ده. انت متخيل؟ من واحدة جاية ممكن تدخلها في بيلينج وقصص، لواحدة هتمشي على انتي هيستامين وهو ده علاجها، وتقول لها you have to avoid الماست سيل سكريتاجوجز، you have to avoid it، اللي هو الاسبرين هتمنع عنها الاسبرين والستروبري والسان اكسبوجر والانالجيزكس عموما، هتمنع عنها ده كله. الرابنج في السكين هتستحمي بدون ليفه سعادتك. انت متخيل؟ علشان الدارير ساين. فبالتالي وان كان نادر لما تطلع مع التلانجكتيزيا ماكيولاريس، دايما تطلع مع الماستوسيتوما اكتر في الاطفال، لكن اهو ماشي. يبقى انت هنا بتقول العيانه وبتحافظ عليها، وبعدين ممكن تدي لها وايتنج فاكتور بسيط او حاجه كده خفيفه او تساعدها شويه. البنت دي انا اديتها اكس دواء كوايتنج بعدين بعد ما حاولت اعمل استابلايزيشن، وجات لي النهارده متحسنه جدا ولله الفضل. فانت هتعالج زي ما انا كاتب كده. المين جول اوف ثيرابي is to relieve symptoms and antihistamines are often beneficials. لازم تدي انتي هيستامين. التلانجكتيزيا ماكيولاريز ايرابتيفا بيرزنتانس ده سبب من اسباب الماستوسيتوزس. الباثولوجي نفعنا جدا هنا. ممكن تعمل سيرم تريبتيز وممكن تشوفه برضو اهو يساعد معانا. دي العلاجات المطروحة اللي مذكورة في الليترتشر يعني. دي الحالة رقم 4. أنا هكتفي بعرض الحالات النهاردة لحد كده، لأحسن الناس تدخل الحالات في بعض. في الحقيقة دايما عرض الحالات بيكون له بهجة بنتعلم منه. أعتقد النهاردة هنروح نقرأ البروما، وهنقرأ الإيكرال سبايرادينومز، هنقرأ الأوتو إنفلاماتوري ديرماتوزيز أو ديس أوردرز. وعلى فكرة لازم تقرا الاميونولوجي علشان تفهم الاوتو انفلاماتوري ديس اوردرز عموما. وده على فكره للناس اللي داخله ام دي وداخله دكتوراه وحاجات زي كده، ده سؤال بيبقى مهم وفي ناس بتحب تسال فيه. عرضنا ارجع بقى الباثولوجي، الباستولار سورايسيس، ارجع شوف. وانا عندي عامل حلقه على السورايسي فورم هتلاقيها على اليوتيوب، ارجع وشوف الحالات اللي انا عرضتها في الباثولوجي هتلاقيها قريبه كده. اللي عايز يحضر كورس المراجعه ان شاء الله خميس وجمعه، اعتقد يمكن متبقي اعداد بسيطه جدا.
يعني very very limited seats فعلا، واحنا عاملينها كمراجعه جلد، وربنا يعيننا لانه خميس وجمعه من 9 ل9، احنا بنطمح ل9، يمكن حتى القاعات اللي هنشرح فيها يمكن هيقفلوا 6، هيقفلوا علينا باين. الله المستعان. آه الناس اللي بتسأل على الشات تقرا من اي مصدر، دايما مصدر اجنبي. عشان تفهم كويس لازم حضرتك تقرا من مصدر اجنبي يوسع مداركك. اوعى تفتكر المصادر الاجنبيه دي كبيره وهتوهك، انت هتفهم منها كويس، وبعدين تقدر تستعين باي ملخصات لو داخل امتحانات. لكن المصادر الاجنبيه كويسه طبعا. روك بيست اوف ذا بيست للي يحب يقرا. بولونيا طبعا كتاب عظيم. فيتزباتريك كتاب ممتاز. لو تقرا باثولوجي ويدون كتاب حلو جدا تقدر تقرا منه. ربنا يوفقكم جميعا. وانا معاكم على جروب التليجرام. لو احتجتوا اي حاجه معلش اعذروني على التاخير على الردود على الحالات. صدقا انا ما في وقت حتى اكل. فاشوفكم على خير ان شاء الله الاثنين الجاي. دعواتكم بالتوفيق في الكورس القادم. هحاول ارفع المحاضره النهارده ان امكنني، ان ربنا قدرني يعني ارفعها على اليوتيوب، رغم ان فيها عرض حالات ما بحبش ارفعه على اليوتيوب علشان خصوصيه المرضى، لان مش كل المرضى عامل لهم تغطيه على العين. لكن ربنا ييسر الحال. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.